नहीं समझ पा रहे तो आप उनकी कौमी ज़ुबान में उनसे बात कर दीजिए। आफ्ताब साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शेख معك आफ्ताब नदीर من باكستان. كيف الحال يا شيخ خبرنا كيف أحوال أهل السنة في الشام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي أفتاب نزير، كيف حالك؟ الله يحفظك يا أخي. أخي الكريم، الحمد لله. أنا أخوك أبو الحسن، أنا أخوك أبو الحسن، أتصل من أرض المباركة، أرض الشام. نعم أبو الحسن. أخي الكريم، فإن هؤلاء قتلوا أبناءنا وسفكوا دماءنا وهتكوا أعراضنا. إن هؤلاء الروافض شر من وطأ الأرض. أخي في الله، أسألك بالله أن تسأل الجيوش الإسلامية أين هما، وبالخصوص اسأل الجيش الباكستاني لماذا يرسلون لنا من باكستان إلى هنا أفراد باكستانيون يسمون أنفسهم بلواء الزينبيون ولواء الفاطميون. هؤلاء خبثاء يقتلون أبناءنا ونساءنا، يقتلون الشيوخ، يقتلون الصغير والكبير. أتوا من باكستان إلى هنا، إنا لله. وهؤلاء الروافض هنا ينبشون قبور الصحابة رضي الله تعالى عنهم، قبر خالد بن الوليد، قبر عمر بن عبد العزيز. فهذا ندائي لكم يا أهل باكستان، لماذا ترسلون لنا الزينبيون، لواء الزينبيون والفاطميون، حتى يقتلون أبناءكم هنا من أهل السنة والجماعة؟ أريد الجواب يا أخي الكريم. أخي الكريم أبو الحسن، اسمع مني يا أخي الكريم. إن هؤلاء الخبثاء هم يذهبون إلى الإيران، بعدين الإيران التي ترسل هؤلاء الخبثاء إلى الشام لكي يقاتلون معكم، لكي هم يقتلون إخواننا في الشام. هؤلاء ليس الباكستانيين. أهل باكستان الحمد لله نحن نحبكم، ونحن مع أهل الشام، نحن معكم، نحن مع أهل السنة والجماعة. وإن شاء الله أنا أعيدك يا أخي، إن شاء الله أنا سيصل هذه الرسالة إلى أكابر الجيوش في باكستان، لأن جيش الباكستان هم يحبون المسلمين في كل عالم، وأنتم مظلومون. أنتم هذا الظلم، والظلم ظلمات يوم القيامة، لأن إحنا معكم. وإن شاء الله جيش الباكستان والعوام باكستان سيصل لكم النصرة من جانب الباكستان إن شاء الله قريبا. جزاك الله خيرا يا أخينا أفتاب نزير، ولكن أنا أطلب منك طلبا، أن توصل هذه الرسالة من أخ فقير إلى الله إلى إخواننا في باكستان والمسؤولون الكبار في باكستان، حتى يتضح لهم الأمر. لازم يا أخي، لازم. جزاك الله خيرا، أحسن الجزاء. أنت خبرني لهذه الأحوال في الشام. إن شاء الله أنا سأصل هذه الرسالة إلى جنرال باج وإلى أكابر الجيوش، إلى وزراء الباكستانيين، إلى أكابر الجيوش. إن شاء الله نحن ننشر هذه الرسالة في كل عالم، وفي نهاية العالم إن شاء الله هذه الرسالة، هذا القول لكم إن شاء الله سينشر إن شاء الله قريبا. بكرة إن شاء الله أنت تشوف، لأن هذا البرنامج كل واحد في كل عالم يشوف إن شاء الله. وإن شاء الله سفارة باكستانية سفيركم في كل. وهكذا نحن أيضا متفكرين عشان هذا الموضوع، لأن أمس كما أنت سمعت ممكن هذا الخبر، الحين أنا سمعت هذا الخبر، واحد رجال باكستاني في كويتا اسمه بلال، هم ذبح هذا الرجال. هم يذبحون أولادنا وأبناءنا هناك في باكستان أيضا.
والحمد لله تحريات باكستان وجيش الباكستان ووزراء الباكستان والأعوام باكستان كل واحد متفكرين عشان هذا الموضوع أيضا. إن شاء الله هذا نفس الشيء كما هم يذبحون أبنائهم في الشام، هكذا هم يذبحون أبنائنا هنا في باكستان أيضا يا شيخ. أنا بس هذا القول الآخر، فصبر جميل يا أخي، الصبر الصبر الصبر، النصرة قريب إن شاء الله.